توحشتك يا حبي، توحشت. هي سيبني، سخانه ونتلبط وحالتي حليله، انا مانيش حامله روحي، تحبني نحملك انت بالسيف؟ بالله يعني وين نقول لك هاي نتقابل تقولي لي في القايله في القايله في القايله، او منك انت. خليني اشوفك بالليل، خليني بعد الغروب اشوفك، خليني. الله الله، خارج تقابل لي في ورل في خرخور القايله، وانت يا بنيتي فما صابون تغسليه في دارك، قاعد في واحد، انت قاعد روح، وانت خارج في ورل. توا واحد روح من الخدمة في غرغور القايله، سخانه دكتور، يحللها ال climatiseur ويضرب لها نومه في البرود والنعيم، نومه يا نومه يا عز قيلوله. انفخ، الوحيد اللي ينفخ عليه وما نتغشش منه هو انت، ينفخ. شو جاي العرق هذا الكل؟ تشكون سكر ال climatiseur؟ انا سكرت ال climatiseur. وما شفتنيش مقيل انا، علاه تسكري فيا؟ على شكل. يا وليدي برا هز جريتك، برا خرج للفيراندا، نسمه نسمه بالعمل انت تقرس وليدي. انت ما مسحتيني بتاع القايله كان نخرج الريدي فيرانا بتضربني ضربة شمس. يا وليدي تضربك ضربة سمش ونحطك شوية زهر وترتاح وليدي، خير ما تضربني انا ستاقل نقعد نفخر. بالله سايبي، عايش عاملينه نحن ال climatiseur. وانت هذاك عملته ديكا مسح. طيب هنا اخرج اخرج اخرج، هذاك زين هذاك هي هذا محبوب اخوتي، شدته تزن عليه صباح ليل صباح ليل، نكتب لها الهواء وبعد نكتب لها الهواء تعمل لك جبت نسيبها سكنته عندها، ولا تعرفيش كيفاش محبوب اخوتي، انا ما كي تعرفيني فيا صنع ما نحبش نتحدث على العباد وما نحبش نجبد العباد. انت عندك ساحة كاملة، لوك جبتي تونس كاملة انت. اسكت عليا. اسمعيني راضية وخالتي، توا كايله خنبرد العشية وتوا نرجع لك، عندي شكار حديث نحكي. اسمعيني يا محبوب، انا غير اعطيني ودنك برك هكا، حديث حديث عندي. هاي جا محبوب هز شلاكتك على كل مرة الاخرى روحتي هكاك وجبدي الباب وراك عايشه خايتي. خرجت روحت يا بنتي، قولي للعباد ما عادش يجينا حد في القايله، رانا ندوروا عليا في الدار. يا ربي واحد قتلته السخانه، ما عادش يجينا حد في القايله، واحد تنفس بري عملينا برايج دليع. صحابي صحابي. اهلا بشرى كوير. هيا هيا دبرت لكم شجرة نتاع بوصاع جديدة مادام قايله، هيا نمشيو نسرقوها. الى المغامرات امشوا الى المهمات. طلعوا طلعوا. يا صحابي برشا بوصاع. هيك برشا هيك برشا. ولا الدار جاي. هيا ياسر مشي مش عارفه. يتوهمتوا ولا الدار. يا صحابي يا خونة، يا عمي ولا سوء تفاهم يا عمي، يا حب امي يا حب، جيبوا لي يا امي. يا اكرم، اي وينك يا صاحبي يا اكرم؟ يمشي عادك ال programme اللي تفاهمنا فيه، راهو يستنى. في اخرج. تفضل. يا اكرم راضي وين هو؟ اكرم عنده شهر ماهوش هنا، اخي ما تقوليش انت شبكت عسكر الكيله وتشب في بال العباد طف طف طف، اخي واسخه انت لا الكيله تهجع تصرف برا مشي شد داركم، ما هو شدوا صغاركم فيها الكيله، خلي الكيله يعجبكش، الكيله تكيل على رسمهم يشدوا البيبان طف طف بلا قال لك اكرم. قول ما شاء الله المحامي جاء ما شاء الله من أعلى تيران.